نسيت قصة الجزدان. شو كان اسمه هداك الشوفير؟ بولاتشي؟ كان بولات ولا شو؟ لا ابدا، مثل ما قلت لك ما فيني اقبل بهيك شيء. ليك شوفيري رح يروح على العسكرية، ولهيك أنا بدي شوفير تاني بداله. وهلأ روح، ويا ريت تفكر بعرضي منيح. ومثل ما انك شايف نحن ما منخوف، فما في داعي تاكل هم. يعني أنا رجل أعمال عادي مو أكتر. عفوا فيني رد؟ ألو؟ ألو، فيني أحكي مع السيد بويراز؟ للأسف هذا أنا. مين معي؟ أنا عايشة جول، نسيت جزداني بسيارتك. إيه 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 تذكرتك، صح صح صح. طيب أنا فيني أخده اليوم؟ اليوم؟ إيه إيه طبعا فيكي، بس أنا ما معي سيارة. طيب مو مشكلة، أنا معي. أنت وينك؟ أنا حاليا بمكان جنب كانديلي تقريبا. طيب جاي لعندك. تمام. بصراحة أنا عندي ظرف ولازم أمشي. فكر بعرضي، إيه؟ وإذا قبلت بعرضي فبابي مفتوح. حزور هلأ أنا مع مين كنت قاعد؟ مع مين؟ مع بحري. والله مع بحري. وينك لحتى اجي فورا؟ لا ما فيني، عندي شغل، بشوفك المساء.